أول مخلوق خلقه الله عز وجل سوميا. خلق الله عز وجل سوميا أبو الجن قبل خلق آدم عليه السلام ب1000 عام. وقال عز وجل لسوميا تمنى، فقال سوميا أتمنى أن نرى ولا نرى، وأن نغيب في الثرى، وأن يصير كهلنا شابا. ولبى الله عز وجل لسوميا أمنيته، وأسكنه الأرض له ما يشاء فيها. وهكذا كان الجن أول من عبد الرب في الأرض. لكن أتت أمة من الجن بدلا من أن يداوموا الشكر لله على ما أنعم عليهم من النعم، فأفسدوا في الأرض بسفكهم للدماء فيما بينهم. وأمر الله جنده من الملائكة بغزو الأرض لاجتثاث الشر الذي عمها وعقاب بني الجن على إفسادهم فيها. وغزت الملائكة الأرض وقتلت من قتلت وشردت من شردت من الجن. وفر من الجن نفر قليل واختبأوا بالجزر وأعالي الجبال. وأسر الملائكة من الجن إبليس الذي كان حين ذاك صغيرا، وأخذوه معهم للسماء. كبر إبليس بين الملائكة واقتدى بهم بالاجتهاد في الطاعة للخالق سبحانه، وأعطاه الله منزلة عظيمة بتوليته سلطان السماء الدنيا. وخلق الله أبو البشر آدم عليه السلام، وأمر الملائكة بالسجود لآدم، وسجدوا جميعا طاعة لأمر الله عز وجل. لكن إبليس أبى السجود. وبعد أن سأله الله عن سبب امتناعه قال: أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. وطرد الله عز وجل إبليس من رحمته عقابا له على عصيانه وتكبره. وبعد أن رأى إبليس ما آل إليه الحال طلب من الله أن يمد له بالحياة حتى يوم البعث، وأجاب الله طلبه. ثم أخذ إبليس يتوعد آدم وذريته من بعد